كلنا في حاجة حلوة بينا كلنا، كل لحظة تملي نسند بعضنا. أهل مصر في كل شبر في أرضها، أهلنا دول هم حتة مننا. تشبه بعضها، واللي ما بينا ده حكاية ويطول شرحها. ولسه بكرة أجمل وأحلى من اللي فات، ولسه في أحلام كتير نوصل لها. هي 25 سنة وإحنا جزء من أهل مصر، بينا عشرة طويلة مليانة حكايات، وكل يوم بيعدي بنتطور وجاهزين لبكرة بحكايات أكتر. 125 سنة عشرة مليانة حكايات، لأن البنك الأهلي المصري بنك أهل مصر.